السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، رانا في قصر لونغشون هنايا في مارسي. جينا خوتي بال moto تاعنا انا وصاحبي، كنت داير ال casque شعري تخسر، معليش خوتي. المهم نجو هنايا وندوروا الكاميرا كيما راكم تشوفوا. طاك طاك خزر منا ما كاش، اجري اجري يا محينك هنايا يا مارسي يا محينك. الله يبارك ما شاء الله خوتي العزاز، حاجة روعة جدا، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ايه صاحبي هاوليكا داري ساندويتش. خوتي العزاز هنا منظر رائع جدا، الله يبارك. زعما الواحد خوتي منظر هايل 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 بزاف. المهم خوتي ندخلوا ونشوفوا. المهم اقعدوا معنا ما تزابيوش. الحاجة الاولانية صلي على رسول الله كما راك تشوف، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. بلاصة رائعة عجبتني. هيا قلت لصاحبي وراه جيعان، انا مانيش جيعان، قلت له اضرب ساندويتش تاعك اللي في الليلة، انا نصور ونعاود نجي. بعد الفاصل سنواصل. صلى الله عليه وسلم.